في الفيديو ده انا هوريكم ازاي هنقدر نعين سائق او طيار على اوردرات الدليفري اللي جايه من الكول سنتر. فاولا هنشوف شكل الاوردر بيجي لنا ازاي من الكول سنتر. هيجي لنا بالشكل اللي حضراتكم هتشوفوه معايا دلوقتي ده. انا بيجي لي نوتيفيكيشن ان في اوردر، بعد كده بدوس على النوتيفيكيشن دي هيظهر لي شكل التفاصيل الاوردر كله، الحاله بتاعته، المنطقه اللي هيوصل فيها الاوردر، العنوان بالتفصيل، الاوردر ده جه امتى وجه الساعه كام. هدوس رجوع. بعد كده هو الاوردر اوتوماتيك راح على الكيتشن جوه واتطبع في البرينترز، وكده كده اول ما هيجي الاوردر من الكول سنتر على الكاشير، البرينتر بتاعت الكاشير هتطبع لنا البرنت اونلاين انفو فيها الانفو بتاعت الاوردر كله، ودي اللي بتطلع مع السواق الدليفري. بعد كده انا بيجي لي عندي هنا الطلبات، هبتدي اخش على الاوردرز بتاعتي او الطلبات بتاعتي. هيظهر لي كل اوردرات الفرع. لو انا عايز اوصل اوردرات التوصيل بس اقدر اخش على تصفيه، نوع الطلب توصيل، هيجيب لي كل اوردرات التوصيل بتاعتي. طيب ده الاوردر اللي احنا لسه جاي لنا حالا من الكول سنتر. انا بدوس هنا على الطلب وبعد كده بدوس على المزيد، هلاقي عندي جاهز للاستلام وهلاقي عندي اضافه سائق. طيب امتى اختار جاهز للاستلام وامتى ادوس اضافه سائق؟ جاهز للاستلام ده معناه ان خلاص الاوردر جهز وهيبتدي السائق يستلم الاوردر من الفرع ويبتدي في التوصيل. طيب انا بدوس على جاهز للاستلام اول ما الاوردر بيجهز. معنى كلمه جاهز على للاستلام هي بتظهر في الكول سنتر للايجنت بتاع الكول سنتر، بيظهر له ان الاوردر خلاص جاهز للاستلام، بحيث لو العميل اتصل بالكول سنتر تاني يسال على حله الاوردر ايه، فبيظهر على الكول سنتر ان الاوردر ده جاهز للاستلام. بعد كده انا بدوس المزيد لما اجي احط السائق او الطيار بتاعي على الاوردر، بدوس على اضافه سائق، هيظهر لي كل السواقين اللي عندي. بعد كده هختار السائق بتاعي، واول ما بختار السائق بتاعي بيبتدي يظهر على الداشبورد برضو بتاعت الكول سنتر بتاعت الايجنتس ان تم تعيين طيار على الاوردر ده، وبيظهر عنده اسم الطيار، وان ده معناه ان الاوردر ابتدى يتحرك للعميل. طيب انا بعمل ايه في الحاله دي؟ انا بدوس على جديد وابتدي اشوف الاوردرات بتاعتي كلها اللي شغاله، العملاء اللي واقفه قدامي في الفرع وهكذا، واكمل الاوبريشن بتاعي عادي جدا. طيب انا الطيار بعد ما راح سلم الاوردر ورجع لي، انا عايز احاسبه على الاوردر، بخش على الطلبات هلاقي عندي اوردرات كتير. طب انا عايز الاوردرات بتاعه الطيار ده بس عشان احاسبه عليها، فبدوس على تصفيه، هلاقي هنا السائق، اختار اسم السائق اللي عايز اقفل الاوردر بتاعه مثلا، وهيظهر لي كل الاوردرات بتاعته. هخش احاسبه على الاوردر بتاعي بالطريقه اللي احنا عارفينها وازاي بنحاسب عليها. طيب انا عايز اشوف كل الاوردرات اللي مع الطيار او الطيار معاه دلوقتي اوردرات بكام. فانا بخش على الرئيسيه، التقارير، هلاقي عندي ملخص طلبات التوصيل النشطه. اول ما هدوس عليها هيبتدي يظهر لي التقرير بتاعي، يقول لي مثلا ان احمد معاه اوردر ب 100 جنيه، ياسر معاه 4 اوردرات مفتوحين لسه ب 350 جنيه، ان اسايند ده معناه ان في اوردرين لسه ما تحملوش على سائق وان هم لسه في مرحله التحضير. شكرا.